بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. قد رأى النبي صلى الله عليه وسلم رؤيا أنه يدخل المسجد الحرام ويؤدي عمره، فأخبر أصحابه فاستبشروا، لأن رؤيا الأنبياء وحي، وساروا إلى مكة ليؤدوا هذه العمرة التي وعدهم بها ربهم سبحانه وتعالى. لكن المشركين حميت أنوفهم وأصروا على عدم دخول الرسول صلى الله عليه وسلم مكة لأداء هذه العمرة، وعقدوا مع الرسول صلى الله عليه وسلم صلحا أن يعود هذا العام إلى المدينة، ثم في العام القابل يأتي ويؤدي عمره. فقال المنافقون: ما اعتمرنا ولا حلقنا ولا قصرنا. فأنزل الله سبحانه وتعالى الآيات الأخيرة من سورة الفتح يصدق بها رسوله: لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. يعني أن الحق سبحانه وتعالى مصدق لرسوله في هذه الرؤيا، ووعدهم بأن يدخلوا المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسهم ومقصرين لا تخافون، فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا، وفتح خيبر أو فتح مكة. ثم قال تعالى مصدقا لرسوله: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. والذي أرسل بالهدى ودين الحق لا يمكن أن يكذب في رؤياه ولا في كلامه، وكفى بالله شهيدا. فالله يشهد لرسوله صلى الله عليه وسلم أنه رسول مؤيد من الله، وكفى بالله شهيدا. ومن تكريم محمد صلوات الله عليه في القرآن أن الله جعله شاهدا لنفسه، وشاهدا على أمته، وشاهدا على كل الأمم، ثم قال: وكفى بالله شهيدا يا محمد. يعني يا محمد لا تعبأ بتكذيب الكافرين لك، ولا تلتفت إلى هذا التكذيب، فيكفيك أن الله يشهد لك. ثم أكد هذه الشهادة فقال: محمد رسول الله. الكفار قد أبوا أن يكتب في الصلح هذا ما صالح عليه محمد رسول الله، وقالوا: لا، اكتب اسمك واسم أبيك. فقال الحق: محمد رسول الله. يعني أنا يا محمد أشهد أنك رسول الله، بل وأشهد للذين آمنوا معك، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. فلم يكتفي الحق سبحانه وتعالى بالشهادة لمحمد، بل شهد لأتباع محمد بأنهم أشداء على الكفار رحماء بينهم، لأن الله أمر الرسول أن يغلظ على الكافرين، أن يجاهدهم وأن يغلظ عليهم، وكذلك أصحابه هم أشداء على الكفار. قال بعض المفسرين: الذين معه يراد به أبو بكر رضي الله عنه، وأشداء على الكفار يراد به عمر رضي الله عنه، رحماء بينهم يراد عثمان رضي الله عنه، تراهم ركعا سجدا يراد به علي رضي الله عنه وكرم الله وجهه، يبتغون فضلا من الله ورضوانا يراد به طلحة والزبير، سيماهم في وجوههم من أثر السجود يراد به بقية العشرة المبشرين بالجنة، وهم سعد بن أبي وقاص، وسعيد بن زيد، وعبد الرحمن بن عوف، وأبو عبيدة بن الجراح رضي الله عنه. هؤلاء المبشرون بالجنة شهد الله لهم الرسول صلوات الله وسلامه عليه، وأكد القرآن هذه الشهادة
لأن شهادة الرسول شهادة من الله سبحانه وتعالى. هؤلاء سيماهم في وجوههم من أثر السجود. روي أنه يوم القيامة عندما يدخل بعض المسلمين النار لغلبة سيئاتهم على حسناتهم ثم يأذن الله أن يخرجوا من هذه النار، يقول ربنا للملائكة: أخرجوا من النار كل من آمن بمحمد. كيف يعرف الملائكة المسلمين؟ يعرفونهم بسيماهم في وجوههم من أثر السجود، لأن هذه السيمة تكون لهم نورا يوم القيامة حتى وهم في النار. وقيل إن النار تأكل كل ابن آدم إلا سيم السجود، إلا أثر السجود. بهذا تعرفهم الملائكة فيخرجونهم من النار. ذلك مثلهم في التوراة، مثلهم في التوراة هكذا وكذلك في الإنجيل، كزرع أخرج أغصانه وثماره. هذا مثل لمحمد صلوات الله وسلامه عليه. فقد بدأ الرسول دعوته كعود واحد، كزرع واحد، ثم لما آمن به المسلمون قوي الرسول بهؤلاء المؤمنين وبهؤلاء الصحابة، فآزره فاستغلظ، أي استغلظ الدين بالمؤمنين وبصحابة رسول الله، فاستوى على سوقه يعجب الزراع لأنهم هم الذين يعرفون قيمة هذا الزرع. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. فالدين آزره أبو بكر واستغلظ بعمر واستوى على سوقه بعثمان، وأعجب الزراع بعلي كرم الله وجهه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولكل المسلمين، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.